السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد نصف قطر الدائرة الكبرى. معنى هنا دائرة صغرى ودائرة كبرى. الدائرة الصغرى معلوم نصف قطرها وهو 6 سنتيمتر، والدائرة الكبرى غير معلوم نصف قطرها، والمطلوب إيجاد وحساب نصف القطر. موجود في الأعلى هنا في مماس موجود هنا من أعلى باللون الأحمر، القطعة دي 5 سنتيمتر، وفي قطعة أخرى تكمل للدائرة الكبرى هنا باللون الأخضر 12 سنتيمتر، وموجود في هنا مماس بيمس الدائرتين هنا باللون الأزرق، هنا غير معلوم طبعا طوله. المطلوب طبعا إيجاد نصف قطر الدائرة الكبرى. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر تم وضع طبعا هنا تحديد مركز الدائرة الصغرى O ومركز الدائرة الكبرى P. وعندك هنا طبعا ابتدينا ان احنا نضع هنا بداية المماس الأحمر، هنا النقطة A، وهنا إلى B 5 سنتي، ومن B إلى C 12 سنتيمتر. وعندك هنا المماس في باللون الأزرق هنا موجود من B إلى E، وعندك في نقطة هنا D موجودة. وهنبتدي ان احنا نعمل ايه، هنبتدي من المماس من مركز الدائرة الصغرى. نبدأ هنا البداية بتاعتنا هتكون ان احنا هنصل هنا النقطة O بإيه. هنبتدي ان احنا نوصل هنا هذه النقطة كده، ونكون طبعا عمودي. هنا بتصنع عمودي ليه؟ لان في مماس وفي نصف قطر، فبيصنع على طول زاوية قائمة. وايضا نبتدي ان احنا نصل هنا الأو بالدي، هنا نفس الشيء هنجد ان هو يصنع ايضا زاوية قائمة. وبالتالي هنبتدي ان احنا نصل الاو بالبي هنا عشان نقسم الشكل الرباعي اللي ظهر معايا ده الى مثلثين، وهيكون مثلثين، وزاوية بي دي هتتقسم الى نصفين متماثلين تماما. فبالتالي لو كانت الزاوية دي ألفا يبقى الزاوية دي ألفا زيها، لأن هنا الشكلين متماثلين. وهنا الزاوية دي ألفا يبقى يكون الزاوية دي بيتا، لأن هنا 90، يبقى بالتالي ألفا زائد بيتا لابد تكون 90. ودي ألفا يبقى هنا الزاوية دي هتكون إيه؟ هي أيضا بيتا. وفي نفس الشيء هنروح هنا للدائرة الكبرى ونصنع معها نفس ما صنعناه. هنبتدي ان احنا نصل هنا ايضا من B الى C، هنا نصف القطر هيكون عمودي، ومن B الى E وهيكون هنا عمودي ايضا. وهنبتدي ان احنا ننصف من B الى B، نعمل هنا منصف عشان يقسم الشكل الرباعي اللي ظهر هنا لجزئين. فنجد طبعا هنا زاويتين هنا في الشكل هنا باللون الأزرق متساويين ألفا ألفا، وهنا في زاويتين باللون البينك هنا بيتا وهنا بيتا، الاتنين متساويين بالنسبة للشكل المتواجد معنا هنا. وطبعا احنا عرفنا ان ألفا زائد البيتا بتساوي 90 درجة. فبالتالي هيكون معاك 2 ألفا زائد الاتنين بيتا، يبقى مفروض بيساوي 180. ما هنا أيضا دي بيتا وهنا بيتا. وفي نفس الوقت الزاوية الكبيرة دي زاوية ايه كده؟ لو لاحظت زاوية ايه؟ زاوية مجموعها 180 درجة، عبارة عن 2 ألفا زائد 2 ايه بيتا بتساوي 180 درجة، لأنها زاوية مستقيمة. وهنا طبعا هنا بيتا يبقى تحت هيكون هنا ألفا، وهنا هيكون هنا بيتا يبقى هنا هيكون ألفا نفس الشيء. وهنا هيكون هنا ألفا يبقى هنا الزاوية دي تحت هتكون بيتا، وهنا هتكون بيتا. هنا هنبتدي نركز مع بعض على المثلثين مظللهم باللون الأصفر. هنا المثلث في الدائرة الصغرى هنا موقعه اسمه OAB. هذا المثلث بيشابه المثلث الآخر من هنا اسمه BCP. ليه؟ هنا في عملية ايه؟ تشابه. طبعا هنا في زاوية قايمة وفي زاوية قايمة، وفي زوايا هنا في زوايا ايضا متشابهة اللي هي الفا والبيتا بيكونوا متشابهين. يبقى اذا في تشابه بين المثلثين لو جينا نلاحظ. طيب هنبتدي من التشابه ده نكون ايه؟ نكون هنا تناسب. هنكون تناسب ازاي؟ هنكون تناسب هنا الاتنين دول مع بعض، وهنا الاتنين دول هنا، ونفس الشيء هنا، ودول هنا مع بعض. فهنعمل تناسب هيكون معايا ان ال A B على ال O A بيساوي هنا ال C
B على البي سي. نوجد كل القيم ال A B هنا هتكون ب5 موجودة من المعطيات موجودة معانا، وال O A اللي هي نصف القطر الدائرة الصغرى اللي هو 6 بيساوي هنا معانا السي بي اللي هو R طبعا المطلوب إيجاده. وهنا عندك البي سي، هنا البي سي بيكون 12 من المعطى طبعا هنا موجود معايا. يبقى إذا الآر اللي هو نصف قطر الدائرة الكبرى بيساوي هنا 12 في 5، 12 هنا في 5 على كام؟ على الستة. طبعا بقسمة هنا الستة على الستة هنا في الواحد، وهنا على الستة 2. يبقى إذا 2 في 5 بتساوي، يعني إذا الآر بتساوي 10 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.